سلام. تعرفوا انه هالكعكة مكوناتها بسيطة جدا وتنجح من اول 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 مرة، يعني اي واحد اي يعني تنجح من اول مرة يعني تنجح من اول يعني تجربة. يعني لو مبتدئين وراح تعملوها اول مرة راح تنجح لكم 1,000,000%. المكونات الجينواز هي فقط فرينة او طحين ابيض، baking powder، خميرة الحلويات، وبيض. لكل بيضة راح تحطوا ملعقة سكر وملعقة ملعقة سكر وملعقة فرينة لكل بيضة. وهذه هي. وراح تطلعوا البيض مليح، وبعدين راح تحطوه في الفرن حتى تحمر من تحت، بعدين تشعلوا لها من فوق وتخلوها تبرد وتقطعوها يعني وتحطوها على حسب القالب. لو يعني الفيديو جاب لي لايكات راح نعملها معاكم، سهلة جدا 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 وما تاخدش الوقت. تقدروا تستعملوا هذه التورتة لعيد الميلاد او لاي مناسبة، حتى لو كانت زفاف. يعني تورتة رائعة جدا وتصلح من اول استعمال. يعني شوفوا الشكل تاعها جا روعة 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 روعة. هذه اسهل كعكة في العالم. لو الفيديو يعني جاب لي المشاهدة، لو الفيديو كان راح يجيب لي مشاهدة والله اني راح اعملها معكم. سلام، ما تنسوا تحطوا لي like واشتراك. سلام.